لو معتي بوليس يوغندا منغستي يوغندا كم زوجو مسرت انتلا خوينو اوشتي يوغندا حدا عبي حدغا اغاتيمو بعيلو ازي زغاتما ناي باس حدغا دما كبابي للعلي سوسا سبل لعلين زخون هيوت سب كم زوسدون تفليتو ازي كاب كام كالا ناب غلو زوسد هايوي هيوت سوسان 37 كازيفو زركب دلو ابزالو معن تعلت لومي فادوسن ربعن اب كيتاليبا فيليج كم زغاتمو تفليتلو ازي امونغو كليتا باسات زغاتما حدغا اوفرتيك ناغورو كليتيوم كلو زتراخبري مالتيو حدا اوفرتيك غيرو حلف حسيبو بنصارو دايركشن زمصسون اوفرتيك غيرو حلف اب زفتونو لغيزه كليتيوم كم تاغاچون بس ترى يكون دما ازيو بزح سبون انجور كوين كم دلون تفليت مالتي اذا ما نايز عمت زي يكون نز حلف عمتات كابت زخف حدغا تباهيلو تتقيس دولو او شي يوغندا وسا زتفلالي ميچتا او شي يوغندا كم دم صودا ኣብ ሃገረ ጀርመን ኣብ መስመር ጽርግያ A45 ኤርትራዊት ምዃኑ ዝተኣመነሉ ዝተቆርጸ የእዳው ድሕሪ ምርካቡ መርመራ ከገበር ድሕሪ ምጽናሕ ሕጂ ወፂኡ ኣብ ዘሎ ሓድሽ ሓበሬታ እታ ጓል ንስተይቲ ጓል 32 ዓመት ኤርትራዊት ስደተኛ ከም ዝኾነትን ወዲ 3 ወርሒ ቆልዓ ከም ጸንሓን እቲ ቆልዓ ኣብ ልዕሊኡ ዝኾነ መጉዳእቲ ከይወረደ ኣብ ኣፍ ደገ ሓደ ቤተ ክርስቲያን ከም ዝተረኽበ ተገሊጹሎ ካብቲ መልክ ወፅእ ካብ ጸንሐ ዜናታት ኣብ ማዕከና ዜና ጀርመን استقورص يداو اب منገድ ተረኺቡ ዝብል ኮይኑ እቲ استقورص يداو ናይ 10 መርመራ ኣብ ዝተገብረሉ ድማ ናይ ሓንቲ ኣብ ማዕወብ ስደተኛታት ጽንሐት ኤርትራዊት ምዃኑ ተፈሊጢ ጸኒሑ ብዛዕባታ ኤርትራዊት ወልንስተይቲ መርመራ ክግበር ድሕሪ ምጽናሕ ድማ ፖሊስ ክሳብ ሕጂ በጽሒዋ ኣብ ዘሎ ሓበሬታ ወል 32 ዓመት ኣደ سلام نا يوتيوب سرات تخاطرتي لما عندي زلهم نزاخو زعبات السوشيال ميديا بتاع مزررب نبرز زعبات تيو كم عينت فيديو تدلي دمو سبسكرايب شير لايك ناغوركم ابسا سبسكرايب دمو نوتيفيكيشن على انا كليك ناغوركم خم عدش انفورميشن بنا بقدمو نباغ ممكن انكم تخطقورو تخديهم عنا دمو سبسكرايب شير لايك بمحجاز نعهم دمو تبقوا فيديوهاتن حدش مزرربتن انفورميشن زيناتاتن نباغم انكم تقدمو تذكروا تخديهم حزين ابزا فيديو نقصل وصلتي لك عنك سامنا هم ذكرك خمس قط كنت تصبلك خمس ذكرك عباديتك مش حرقك قلمش تحق كلا عفتوش طعم خمس سنة بطع مرة مش لك هكا أصامنا كل فرق خمس إيد استحاذ فقع يلس رئيه بينتك يرسنا إلى أنا أبعت لهم كلهم ملء دوكومنت نيرنا حقيقين يرندي أنتي ذاك أبسمر زغل أديس أبانيرو نايكرس بتعمل دوكين أنا بس كابتن بعيد أسعان بين نوعتي دخسر النوع حصرت السيزة حيجي خامي حرس على إذا نبعت زسي بقي خاطبك خلها أفصلهم بناكيرس هيك كيرس كابتن نوعتي دخسر النحدي بنوعتي خاصة مو تقول لندي نمسابات إيشون عادي سامانيرو أنا سامانيرو عنده عمي شيء وين كنت إيشون بعد سامانيرو عمي شيء أراداي عادي سوا يا دنيا أرادنا كنا أرادا السكر قتال يا سر قبر مع الزوامي صيو قتال يا سر قبر نهيدا على السمياء وقبر شاو بقى أسمرا آتيو ناس مرا الواد دي قبر بكا دادنا زير الدخانة كيرسي نكيرس قن بعرا كوين يسمع النير أبي فالي بيا أنا بقى مكتو ومسكت عادي سامس كذا سألت أنا مصعب قون عتيك مو في مصعب قون عتيك كنت تبغى الغطاء برقيتنا حامت من كت سلازي مو في ديكو رئيس مرح برقيت بريزيدنت كونغو توبا كيراس نبتقى لقيت فيديو نحلف
حابريتا زرقيحنا اللوا تي معكنا زينا نجرمن زرقيحنا زلوا حدش حابريتا كم زلوا نباهم كبلئت رستكو فريتكم اللهم أب زحلفة كتسومن لكع خمسة حجي قد مغتسومن مالتيو قد مغتسومن سوني معلت حد زينا تزرقيحنيرو زينا نقولنا زسن بدلنا زسققنا كخون كله أب إسرقيا زتري وزلهم أو طبعا ناي جرمن مالتيو كلتا يقداو تقريسو تنيحو ناب سراحة خيد زنبرت سبيتي أقما نافت إسرقيا قلنا نقرم ترأيك بوليس دويلات لهم بوليس كا يقداو مخانو فريتهم بدحرقو بيتي ناي يقداو 10 مسغبورو يقداو قيرو مالتيو يرتاويت لا إذا ذهبت مخانو الرقاقيت مالتيو نافتسا تقومتقولو كامب مسكودو دما سما من مخانا فريتهم ولاد كمزلوا قدمي 3 ورحي زحارست مخانا فريتهم بدحرقو تي قلعة تهزان دما شمون شماديون تصحيفوهم أب بتخرسيان بوزع إرتران ناب زخدلو بتخرسيان مالتيو أبو كم استرخبه كحبرون كله تي كل حبريت هذوما تي نعاز ولد الله سبع نبرة تبع اسمه مثل النفط كامب الخيدا بحافش لكن تي أبو نايت هزان تبعيلو شو مستمز جبس ده هي تساينسون تأفي مالتي نبي تأفيو بدحرو سب الناتو جمت نيرو جلسب زغون نعاء جروان تا والشي تأفي خيكون تي السبعي كبلو انكلو قال دما منالبات كان خلتيهم قال حدقاون اقاتيمهم خون يغلي سلازا حنساب نتعقس يبنيرو بوليسنا جرمن دما اب ساعاتو صفوف حابريتا سلازا هيب مالتيسي نعوم بزطعم اقباب سلاز غبرو بقمت منبر رغصنيا كونكا خدزاربا يتقلنها لومي اب زرغحو جن تي داوا تقريص ولا نخزار ولي زسقكا نفسا اكلاتاون ترخيبو من قانيو تي مليس زسق زغبرو خا رئسا دي ترخبه مخاني انت عينت كاني تفصم وان زاسب تي عينت كان سب مالتكم عينت غيرو ملو اكلات ناي سب اكستاك قبر زغل بتعميو زغرم بزغني معكنا زينا نجرهن بزعبوين زاربا زلوا نزياده مرمرايلمون تي اكلات نايتيا قال 32 عامت ايرتراويت ناب ممرمري وسيدومو قالو مالتو حجي تقدامي تزوصت زينا نسا خويناتي أكلاتها ترغيب خمزلو رئيس زي بلو مالتيو بقى فحفاحي لي سنيف مالتي خمزلو تأيز بحال كالا أبزز وطي حابريتا خاء بزعبا إتي سبعي تي نعاء زول دلا مالتيو سبعي زنبرا ناتو وطي زلو زينا دما تتحيزو أبتحت بوليس كمزلو إيو أبزي أزوطوا حابريتا حجي كاب إيروبا وزائي تتحيزو ليلو سلزي ناب جرمن كمتسو يسرحو خمزلو محابيرو كاب إيروبا وزائي إرتراويو إرتراو مخانو حبيرميم كاب إرترا سوري كاب جرمن وزائي كاب إيروبا وزائي حدي إرتراوي نابي يخطف زغل فلوت نجري أفريقيا يخون زغل أبقى كم عيلة ما يصحفون جن أبراهام حونا أبراهام تقمت أب جرمن زلوا مالكي أب لايف أتينيرو بزحف سوات عفت كومنت الرجاليس لنا أب إثيوبيا يو تتحيزو أب إثيوبيا يو زلوا زبل أبوتا كومنت رئي مالتيو جناب تحت بوليس كم زلوا بوليس يزوم كم زلوا كاب إيروبا وزائي مخانون حبيرو مالو أبزي خلفات دل من أختين بوليس السيئو نتجبن فتيمو هاديمو وي السيئ فتيمو أي ولنا لوجن السوء أبتحت قول سرعاتي كم زلوا كاب إيروبا وزائي وون كم زلوا ناب جرمن كمت يسرح له كم زلوا نساد ما أكلاتا ترخيبو كم زلوا محبيرهم زلوا كم فوتوا ما بيتعدوا أب ساعتهم حبريتا زهبو استرفع حبريتا الله أبنت أحمد بي كم تعلكم مغلي جن الخافت وزلوا حبريتا زي بيلد كنا ولا تنقل مع كان زينين كم زلوا قريبون زلوا مايتي عربي تأكلاتها ناتا ترخيبو لومي سونينا زلنا مالتيو جن نعي مملس زجر من زلوس انت عينتي معرفهم أكلات متى تركا معرفهم عينت كاني انت عينت حماقيو ذا سبت عينت كستير غيبوا أنا مجربي دنجيس اسمبيلي مالتيو أبي كم بزترخبي إذا زحبر زلوا بمرؤو استفلاليا مع كنا زينين زحبر زلوا أنا إبراهيم مندحن كم تقولكم إيه إبراهيم جادا بعد سوول جعبي سله زخونه إتي أدواس تقرأت إيرتراويت حفتنا ناتا نبسا تراهيبو أب جرمن مجلس حدش نلو معنته وتيو لومي وتيو علمي ساعة قلي وتيو زحبريتا هجيت ناتا ريزها أب زي رأسي رأسا وانتو قريتو أبو تأنيحو هجيت نفسي ناب تريت ميديسين زباهل ناب حكيم سبيشاليست ني بوليس آتيلو مرمرانا DNA كببريو منيك آتيلو أكفلت منتي كومود دماء آتناتا بعلت بيتها أب كالا هاجر تأثير له أب كالا هاجر تتحيز له السوديو قتالي مني تقتالي بهجيك مرمري
እቲ ነፍሲ ናይ ኤርትራዊት ሓፍትና ኣብ ራይንላንድ ፋልስ በሃል ዞባ ናይ ጀርመን ተራኺቡ ሕጂ እቲ ነፍሲ እዳው ተቆሪጹ ጸኒሑ ከምኡ ድማ እቲ ርእሲ ተቆሪጹ ጸኒሑ ሕጂ እዚ ነፍሲ ናብ ሬክስ ሜዲሲን ኦብዱክሲዮን ዝበሃል ሰፊሕ መርመራ ኣትዩሎ ሕጂ እንታይ እስካብ ሕጂ ፈሊጦም ዘለዉ እተን እዳው ምስ ተመርመራ ንዓና ዘይነገሩና ማለት ፖሊስ እቲ እዳው ምስ ሞተት ከም ዝተቆረጸ ኣረጋጊጾም ኣለዉ ፖሊስ ማለትሲ ከምዚ ወይ ብዝኾነ ኣገባብ ምሻላ ኣቐዲሙ ኣካላት ናይ ሰብ ዝቁረፅ ከምኡ ይኮነን መቕድም ህይወታ ምስ ሓለፈ እዩ የእዳዋ ተቆራሪጹ ስለዚ ፈጻሚ ናይቲ ገበንሲ መቕድም ንዓኣ ምስ ቀተላ እዩ ኣካላት ናብ ምቁራፅ ኣትዩ ማለት እዩ እዚ ሕጂ ከምዚ ምዃኑ ፖሊስ ኣቐዲሞም ፈልጦም ነይሮም እዮም ኣብ ባህላሲ ንዓና እዮም ብህይወት ኣላ ድየላ ናይ ተፈልጠን ብህይወት ኣላ ድየላ ናይ ተፈልጠን ዝብሉ ነበሩ እምበር ግን ትእዳው ዝተረኸበ ንባዕሉስ መቕድም ኣካላት ዝሓለፈ ምዃኑስ ኣረጋጊጾም ነይሮም እዩ ዘሎ ፖሊስ ከምኡ ድማ ሕጂ ሃብ ሰፊሕ እቲ ነፍሲ ክምርመር እዩ ዲኤንኤ ብሹር እሳድያ ከምኡ ድማ ከዓ መን ይቀታሊ ምናልባሽ ዲኤንኤ ናይ ካልእ ሰብኣዊ ክፀንሕ ክእል እዩ ዳሕራይ ከዓ እቲ በዓልቲ ቤታ ከዓ ኣብ ካልእ ሃገር ተኣሲሩ ኣሎ ካብዚ ጀርመን ወፂኡ ኣብ ካልእ ሃገር ተታሒዙ ኣብ እስረ ቤት ኣሎ ኣብዚ እዋን ናብዚ ከምፅዎ እዮም ሽዑ ምስ መፅእ ከዓ እሱ ክፍተሽ እዩ ክምርመር እዩ ክሕተት እዩ ስለዚ እቲ ቀንዲ ሓሳብ ወይ እቲ ቀንዲ ሓቂ ምስቲ በዓል ቤታ ክኸውን ዝኽእል እሱ ኣብዚ እዋን ኣብ ጀርመን የለን ኣብ ኤውሮፓ እውን የለን ከምቲ ናይ ሓበሬታ ዝኣተወኒ ኣብ ኮምፕሌት ካልእ ኮንቲነንት እዩ ዘሎ ኣብዚ ከባቢ ሃማን የለን ሕጂ እሱ እዩ እቲ መፍትሒ ናይዚ ጉዳይ ምናልባሽ ብኡ ገይሮም እቲ ሓቂ ክረኽቦ ይኽእሉ እዮም ግን ዝሓፍትና ከምቲ ዝበልናኩም ናታ ሬዛ ተራሂቡሎ ኣብ ራይንላንድ ፋልስ ዝበሃል ከባቢ ናይ ጀርመን ኦኬ እዚ ኣብርሃም ሕጂ ላይ ፈኣትዩ ከሎ እዩ ኣብኡ ኣብቲ ኮመንት የርአ ብዙሓት ሰባት ኣብቲ ኢትዮጵያ ፈሊጥና ቀኒና ኣብ ኢትዮጵያ እዩ ዘሎ ኣብ ኢትዮጵያ እዩ ክስታይ ገይሩ ክብሉ ማለት እዩ ኣብ ጀርመን ኣይኮነን ተኣሲሩ ኣብ ካልእ ሃገር እዩ ዘሎ ሕጂ መዓስ እዩ ናብዚ ክንመፅእ ክንሪኦ ኢና ግን እቲ ጉዳይ ብጠቕላላ ብኡ እዩ ዝፍታሕ ዝኽእል ማለት እሱ ኮ እዩ መጀመርታ ክሕተት ዘለዎ እቲ ካልእ ከዓ እሶም ናይ ግድም መርመራ ክገብሩ እዮም ቶም ፖሊስ ነቲ ሬዛ ፅቡቅ ገይሮም ክምርምርዎ እዮም ኣብቲ ሬዛ ሃማን ዝኾነ ሓበሬታ ክፀንሕ ክእል እዩ ዝኾነ ነገራት ኣብኡ ሃማን ክርከብ ይኽእል እዩ ቶም ናይ ሜዲሲን ሬክስ ሜዲሲን ናይ ጀርመን ዝበሃሉ ሕጋዊ ሜዲሲን ሓያላት እዮም ናይ ጀርመን እሶም ንሓደ ሬዛ ሃማን ብዙሕ ነገር ኣብኡ መፅናዕቲ ክገብሩ ይኽእሉ እዮም ባዕሎም ሃማን ኣብኡ ብዙሕ ነገር ክረኽቡ ይኽእሉ እዮም ሕጂ ሰብኣይ ኣብ ኢትዮጵያ ተኣሲሩ ብላ ኣሎ ኣብዚ ሰብ ያ ከምኡ ኸውን እዩ ሕጂ እቲ ፀገም እሱ ክመፅእ ኣለዎ ሓደ እቲ ሰብኣያ ከምኡ ድማ ከዓ እቲ ነብሲ ክፍተሽ ኣለዎ ተረዲኩም ኖ ኮፍ ኣይኮነን ጥራይ ተረኺቡ እቲ ኮፍ ጠፊኡ ኣሎ እቲ ርእሲ ኣይተረኸበን ርእሳ ተቆሪፁ ኣሎ ርእሳን እዳዋን ተቆሪፁ ስለዚ እቲ ነብሲ ብዘይ ርእስን ብዘይን እዳውን እዩ ተረኺቡ ትሬዛ ሕጂ ከዓ ብቆርቦት ብገለ ክትፈልጥ ትኽእል ኢኻ ገለ መባልካ ግን ክንደይ ሰሙን ሓሊፉ ኣሎ እቲ ቆርቦት ናታ ሃማን ምናልባሽ ጠፊኡ ይኸውን ኣይፀሓፍዎን ኣብኡ ግን ሓደ ሬዛ ኣብ ዝኾነ ቦታ ተደርቢዩ ክንደይ ሰሙን ኖርማል ይመስል እቲ ሬዛ ሕጂ እቲ ቆርቦት ሃማን ተኣልዩ ይኸውን ንሕና እንታይ ንፈልጥ እሶም እንታይ ብሉ ኣለዉ እሶም ዳርጋ ሳ ከም ዝኾነ ተፈሊጦም ኣለዉ ግን ሜዲሲን ኣትዩሎ ኣብቲ ሕክምና ክሕከም እቲ ሬዛ እቲ ኖርማል ከይዲ ኮሙ ኣብ ጀርመን ሕጂ እቲ ሬዛ ተመርሚሩ ከዓ እቲ ውፅኢት ናቱ ኩሉ ክመፅእ እዩ ክዝርጋሕ እዩ ሕጂ ብዙሕ ዜና ክመፅእ እዩ ጠፊኦም ነይሮም ግን ነጊርናኩም ቶም ፖሊስ ናይ ጀርመን ተጠፊኦም ደቂሶም ማለት ኣይኮነን ኣብ ጀርመን ቶም ፖሊስ ኩሉ ሻዕ ኣብ ስራሕ እዮም ኩሉ ሻዕ ይከታተሉ እዮም ስርሖም እዮም ሰርሑ ብታሕቲ ታሕቲ ሕጂ እቲ ነገር ከዓ ኣብዚ ብፅሖም ኣለዉ እቲ ሬዛ ናታ ከም ዝኾነ ዳርጋ ሹር እዩ ከመያ ሞይታ መን ይቀትልዋ ብሕጂ ክፍለጥ እዩ ተወሳኺ ሃማን ሓበሬታ ሓንቲ ነገር ኣብታ ካልእቲ ዜና ኣውሪድ ኣለኹ ኣብ ኣይተልኩም ኣለኹ እሱ ከዓ እንታይ እዩ እቲ እዳዋ ምስ ሞተት እዩ ተቆሪፁ እንታይ ፈሊጦም ኣብቲ መርመራ ናይ እዳው እዚ ኦልሬዲ ፈሊጦም ፀኒሖም ነጊርናኩም ነርናኮ ሕጂ እንታይ ድዩ ኣብርሃም ይጥንቀቕ ስለ ዘሎ እንዲ ኣብ ይጥንቀቕ ጥራይ ኣይኮኑ እንታ ዘላ እዩ ማለት እዩ ሜድያ ስለ ዝኾነ ንፁር ሓበሬታ ኢኻ ክትሕልፍ ዘለካ ፅባሕ ንግሆ መኒልካ ዝብልውን ስለ ዝመፅእ ማለት እዩ ግን ኣብዚ ማለት ኣጋጣሚ ከይዱ ክኸውን ይኽእል ሓደ ሰብሲ ኣፍሪካ ኢትዮጵያ ሞ ንበሎ ሓደ ሰብስ ኣጋጣሚ ከይዱ ክኸውን ኢልና ክንብሎ ንኽእል ኣጋጣሚስ በቃ እዩ ከይዱ ናብ ብታይ ዝበሃል لكم يركضون بوليس نيجيرمن سلنتاي معنا زي نقولنا تقداو معاسي تقوريتو يرهبوهم يفوتوهم كو ابتقداو هذا دكتور هون كم يلو نيركو الجي نجريكم يركو بو حتت نيرا انا دحري بزعبا سبايا حتىكم نيرا انا تذكرتو وينكم زحلف سومون ابتا انا تقدي سداربالو شعو بوش نغرات مساتو ني انا تميله سلنتاي نغرات سمعه الجي بتحد وغن
حد حتونا هذا زنبرت بزعبة سبعية سمتها مجلس واتس يلن قال نبل نيرنا هجزي سلام تايو سبعية كابز هاجر سلزو واتس أبكال هاجر سلستا أسره هجي سوم بسيستم ناتهم تكتيك توم بوليسها بلا حسلو زغونو كابتهاويهم بزعوي زاربو قال هجا أو نجارات كيف تر كي حدم نسوي زغون العدلات كيف تر بتكالب بتحوز ولا بوتا تميلهم سوم هذا برزياسي خبرات عزبت أنا سرقتني إيه كابزا عد كم زوج الصوم كم كوتش تخينوا بايربورت يوتش كايرب أوز أمالتيو كايربورت وتش أوز أيكلني رقتني إيه توم بوليس فايلت أميرهم كم نص بحث كذا توم بوليس فايلت أميرهم أبزها هاجر كم زيلا أبيروبا كم زيلا سي الرجاج أمالو بايربورت جيرو كم زوجة فايلت أمالو جن لأبني تبع أفريقيا اللي تخينوا وي أبقل اللي تخينوا كسب تحزو حابريت أيتهبني قا ذات ساعة مسح حجي حابريت هذه بنيرهم إحنا وندقات جبنا بوليس جيرمن تخينوا مجلس ذي هو تخينوا قليل ناسي أبزح على فقد سوم من قال فيديو عصرت معتي زاربني لي أنا ولا أبزح أبو صحابي أمه إيرترا ودي قانون مخانو قليل ناس نحتت نيرنا تلقى إيرترا ومخانو كمان سيجي لوم يوم حبيرهم إيرترا ومخانو أبزح على يحبر نيرهم إيرترا ودي قليل أنا بنيرنا مالتي عجزون كن بايربورت زوج أسبتي فلتي خلطو يوم فلتو خلي خاص باسبورت كان وعلو هرمي غاب تايز بحال فيزا دي ولا جلس يهرمي في إيربورت كابجرمن كم زوج فلتي أرجعيتهم يوم نبي حاجر كم تقيدون نايتوبيا أنت داخون كان نايتوبيا كم تسكر فلتي يوم جن كسب إيدهم زحزقة ستيل كمان كسب حجي أبوهم كاب نسق أكل هاجر تحيزهم زول اليوم حبيرهم كاب إيروبا أو زأمبر رجسني هات كلهم كمان أبزبوطة أي بولون سلزس حجون زفلتو نجارون هلوهم خون جن كسبتي نجارات أو إيدهم زأتو قدنيهم كعجوز زغلو نصر حبريتها سيكوه زغلو صارت هذا يقولون سيستم يكون بوليس تكتيكا ترديكم استراتيجي يبهال زي نجي سقيلهم هجي جن نروح يزوم منكم تعيزيكو تأثير لكم دعرات إداوة هم رميرهم مهم يسوم أبتمر مرة هجاء وتشوم لهم عنتي دوتشي مالت تزينا تإداوة مش موتة يقوليتو مش موتة بيهود هلا يكون يقوليتو تقتالي مالت ترديكم تقتالي سبعيا ديو ندعي سكابيجي يقولون سبعيا يجيروا يقولون أبتقازي تحمل صحفوه سبعيا ديو أيكونن بيهجيك مرمري له كومنت يفهموا زلوا بجرمن قامقا سيدي جيرو ويمني جيرو بيجيك مرمري أبدي أدلة تاتوسي ذا أبدي أدلة صحفة رأيكم دلة كي حاتتكم بعليك نبروك بعلي انترفيو قبل الله نفسي It's enough being human to help human beings ياتون نسب محجاز سموخان أخلي أنا خوم يزردان أب هيوت مالتي إذا رديت زيادة ما نخلاتنا خسرت الناس في الزلوخة نزحونا كحجوز يقصدون ليه زعج السبب اللين ويكانوا عليه حاجة زي الليني علني وقال مالتها يكون جن نحارس بتحجزوا تكون كابترف كأون كانتو حجز مالتها مثل نسيلكم كابزل لك كم مقال مالتي تريف كاتب تكون السون عقدت كاي أنا خوم يزردان إذا سألهم تملكتوا إذا ما بزت عزوا مدلهم كلته سوات مالت إزي فيتكم انترازت متعلقينه إزي لما نقول انترازت متعلقينه من على تجاجهم كيتولو وين كلا عينة الرأي كهلوكم إذا تريوا لكم السئلي مالت جمت لكم موبايلكم قبل على تحت جيركم رأيوا تمساسلكم عينة سئل انت داريهم مخاط تمساسل زخونه كرتن بوتان حيزن دلوا أخلت السئلين مالتيو إذا سئلي جمت لكم رأيوا مو انت تريهم دلهم دم أبوتكم انت صحفري بليز إذا فيديو شير بالوان كل سب جينا حزن إذا حفتنا خي جمرنا أوريدي خا حجة شدش توالد أب تليجرام تروح نفس أنت زرقي حنا بحلاله حق لي أي فلتني نعوخ تأرجي زي بالليل عند حركم حق أخوينو جن نتندك أنستيو بليز سمعني تنت راح نفس أنت زرقي حزول لوديو بحجة خزرقو حلكين دفرار حقون دولو بليز ما عند أنا أي تغلط أنا راح كن قريفهم ولا جهة بالك نقرخن يسألوهن حنت قالن سيتي نفسها خي تحسي ناتك تقدي حخون نانا تتقدى حكا أخال مس أنا حخون خليه أتسقط تقبل أدلخن عدي خنجراتو عباي خنجراتو قدم حجي أتم مس أنزل نبرو دك تبعتي كن ورزيات لازم نبرو كم زجرهم عبد جاي زرق حوانا سو حنت قالن ستيتي نخمس نجر زرقي حني كم نجر أوسي إني إلكي أنقاي نفسه ختن كفي صفر خمان كي تسدب لك الله we don't care أنا سلب لك الله أبز قالن سيت رح نفسها زرقي حيله جاج زجبر كوا قالن سيت يلان أنا جاج زجبرة زرقي حمني إلى نفسها تحسي زي تسأل أنا إذا تفتر أو نجر أملاخ نجاريو كل فتور زبالة زجوبرو نجاريو مجاجي تخايس أبغى الكامبر كأدم زرقي حمنا محلون يرم كم أو زي جبر السب يلن بما عدو سب تفكير كا زخونا نجر نايسمي إت نجر كجات أمي خليه so please زندك أنستي حواتي please سمعني ولا دك تبعتي خم تليخ ما دنا يفلني تليخم كونكم please nobody cares كينا خمانا ينريونينا أبتدي تزرقي حلالو أنا خيدي أيريونيا I don't care من مخانكي فتوى كده يتسأل أكده I do not care كم زي عينت نجر كحزنا كن يبلون إزي إسران حدن سنتريو سبب قال بس يحلو صحتكم كابيلة أكعني سليت أكعني
بليز ما عند أخن شت أبلو نزلنا جرزي إجنور كبروا يوم تونكم تزرقوا حدا لكم كأني تم دك تبعتي أبنا هنا كومينيتي لكم أجيد هنقولكم استخدتكم حماقات لزخونكم نعاكم سلزنعوكم أبتبصحوا وسلزيبلكم نحواتكم رح نفسنا يبصونا له أمبر أمنا سوماليا كومينيتي ندحكم جيركا قرارات خاص لزخونو حيلات دك تبعتي سلزلو كومو أي جورنيا سلام بسم الله أخبرت حواتي فتوكمي أمس قداي زين حاميكم اللهم أب قربتكم كلكم مزجبره أفيد كذاكم كلكم مزجبره والحنتي تجبرونيهم ما استساتيهم جن نحركم كتفاقيهم توعلو سوازي ناتكم حمقتي تندق أنستيخا مع أنت هنقت أبلا نبتا خليت فيديو نحلف ምናልባት ኣብ ዝተፈላለየ ሃገር ኮይንኩም ባጀት ወሒድኩም ወይ እውን ዝተፈላለዩ ካልእ ምክንያት ክሳብ ዛለው መዓልቲ ዕለት ትምህርትኩም ክትቅፅሉ ዘይከኣልኩም ሰባት እንድሕር ኣለኩም ኮይንኩም እዛ ዓዲ ልጅ ክትጠቕመኩም ትኽእል እያ ቀጠር ዩኒቨርሲቲ ስኮላርሺፕ ናይ 2026 ፉሊ ፋንድድ ተኸፊቱ ይርከብ እዚ ናይ ሎም ዓመት ተኸፊቱ ዘሎ ዕድል ናይ ቀጠር ዩኒቨርሲቲ ናይ 2026 ምዝገባ ድማ ካብቲ ቀደም ግዜ ፍልይ ዘብሎ ነገር እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ኣብ ብዙሕ ዓይነት ዓውዲ ትምህርቲ أمتيم دلوا مالتي College of Arts and Science Center أخونكم وين College of Business and Economics أنتخونكم توسعون Engineering تمارتوا دلهم وين Education College of Law Medicine Pharmacy تفعل عليك على عين تمرتك تمارو تدري سبعة نحرر لهم لومي جميعكم كنتوا مزجوبوا تقوليهم ديدلاين كسب على إسران حموشين فبراير 13 إسران شدشين سلزقنا أبزا تعزبوا لهم ويب سايت آتيهم كتمزجبوا تقوليهم fully funded انتي كبر كم زجبر أتي funded جبروا لكم ممكن تعرفه أبز قليل ساملكم يركبوا لهم مالتيو tuition fee لكم ولا accommodation لكم text books تيو round trip ناي air one كي تعرفون كشوفون لكم زخولو على عبي university مالتي سلزي نبغى حسابات كتكم سلا تخيل زا فيديو أتوم نايت مرت عدل عزيرة هكم دلهم سبات تتكم لا نايب حكي بتعمي زحزنكا تقول إسران سلسلة عمت إيرتراوي حفتنا أب جرمن كلتي يدوات أوريتها تاريخي وازنا برت حجر ما رأسات أوريتها تاريخي بتعمي زحزنكا سبايا دما أبكال هاجر تأثير الله أبكال هاجر تأثير الله بتعمي زحزن كبرات حوات ودلس ورحي هتسام قول عدما أب قدام ناي جرمن بيتا كريستيان ناي أورثودوكس أبو يتاريخيو أب ناي كندر فاغن جيرون بتعمي زحزنكا خبرات حوات نتهتسام أب قدام أب بيتا كريستيان ناي جرمن ويكا ناي أورثودوكس ناي قبطاويان أبو قديفومو أب كندر فاغن جيرون مالتي إيد نايزا حفتنا وقال إسران سلسان إيرتراويت حفتنا دما أب أوتوبان أب أي 45 كباب فرانكفورت تدربيو ترخيبو بتعمي زحزنكا أب رايلاند فالس رأسا تقوريتو ترخيبو رأسا أب رايلاند فالس زبهال بوتا تقوريتو ترخيبو خبراتيوات أب ساعة زي أب لاباراتوري يأتيوم اللو تبو جيروم كمرمروهم جن كلتيو يدوا رأسا تقوريتو ترخيبا مالتيو إتي يدواون مسموتت كم زقارت سوا ويكا مسموتت كم تقارت أتيو زحبر بتعمي زحزنا كان حفتنا زقابير أملخ منكس سماياتي وارسان ملا سدرا بيتكا زقابير أملخ ملو متسألنا عن حايلن كوبان بزقات أمزي مرير حازنيك قال صفاتو نيبا حكي حما أكيزي بتحنا كم زعانتا شخاخان أنا ريفة فلتني نيبا حكي أبسعة الزيسي دورهو انسسا نخت حرد دم نختفسس كمان نفسها خم جلس جبركا سب رؤسو قراريتسكا خدربيو إيدو قراريتسكا خدربيو أكلاتو قراريتسكا خدربيو دم كتوتسو نداي حما أجيزي بتحنامو زقابير أملاخ بعين محراتي تأمتنا نايب حكي لو معتي بوليس يوغندا منغستي يوغندا كم زوجو مسرت انتلا خوينو اوشتي يوغندا حدا عابي حداغا اغاطيمو وعيلو ازي زغاطمه ناي باس حداغا دما كبابي نلعلي سوسا سبل لعلين زخوني هيوت سب كم زوسدون تفليتو ازي كاب كامبالا ناب غلو زوسد هايوي هيوت سوسان 37 قزيفو زركب دلو ابزالو معنت علت لومي فادوسن ربعن اب كيتاليبا فيليج كم زغاطمو تفليتلو ازي امونغو كليتا باسات زغاطمه حداغا اوفرتيك ناغورو كليتيوم كلو زتراخبولي مالتيو حدا اوفرتيك غيرو حلف حسيبو بنصارو دايركشن زمصسون اوفرتيك غيرو حلف اب زفتونو لغيزا كليتيوم كم تاغاچون اسطرا ديكونه دما ازيو بزح سبون انجور كوين كم دلون تفليت مالتي ازي دما نايز عمت ازي يكون نزح حلف عمتات كابت زخف حداغا تباهيلو تتقيس دولو اوش يوغندا وساغ زتفلالاي ميچታት اوش يوغندا كم دمصو دلو مسرت انتدا خوين نزوم حداغا زغاطمه وي هيوتهم زحلفو ولدهم 5 مليون يوغندا شيلين كومبر مانتهم حداغا غاطيمهم قسلي حيزم بساعات زي قسيلهم زركبو دلو دما 1 مليون يوغندا شيلين بريزنت نهاغر يوغندا يوير مسبن كوهابهم كم زعززه تغليص
نبتا خليت فيديو نحلف ابዛ ሰሙን እዚ ኣዝዩ ብዙሕ ዝኾነ ቪድዮታት ምዚ ኣብዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኤርትራውያን ኢንቨስተርስ ምስ መንግስቲ ናይ ዩጋንዳ ተራኺቦም ዝተዘራረብዎ ብዛዕባ ናይ ዜግነት ምውሃብ ንኤርትራውያን ኣተሓሒዙ ኣዝዩ ብዙሕ ዝኾነ ቪድዮታት ተሰሪሑ ኣብዚ ማሕበራዊ መራኸቢታት እውን ክዝርጋሕ ቀኒሉ ወላ እውን ከምዚ ንጹር ዝኾነ ምክንያት የብሉን ኣብዚ ሰዓት እዚ ስለምንታይ እዚ ቪድዮ ሕጂ ክወፅእ ተደልዩ ወይ እውን ስለምንታይ ሕጂ ቶም ዝቀድሕዎ ሰባት ሕጂ ዘርጊሖም ክርዳእካ ዘይክእል ነገር እዩ ምክንያቱ እዚ ኣብዚ ትዕዘብዎ ዘለኹም ቪድዮ ኣብ ወርሒ 6 2025 ናይዛ ዓመት እዚ ኣብ ወርሒ 6 እዛ ኣብዚ ትዕዘብዎ ዘለኹም ቪድዮ ሰሪሕና ነርና ማለት እዩ እዚ ድማ ኤርትራውያን ኢንቨስተርስ ምስ መንግስቲ ናይ ዩጋንዳ ተራኺቦም እዚ ርክባት እዚ ድማ ብእዝራ ግሩፕ ተመሪሑ ከም ዝኸደን ኣብቲ ሰዓት እቲ ብዛዕባ ውሑስ ዝኾነ መንገድታት ናይ ኢንቨስትመንት ከመይ ገይሮም ምስ መንግስቲ ዩጋንዳ ተሓቢሮም ከም ዝሰርሑ እውን ኣብቲ ኣብ ወርሒ 6 ዝሰራሕናዮ ቪድዮ ተዘርጊሑ ነይሩ እዩ ኣብዚ ሰዓት እዚ ግን እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ቪድዮ ወፂኡ ከም መዘራረበ ርእስቲ ኮይኑ ኣብ ሰዓት እዚ ይዝርጋሕ ኣሎ ማለት እዩ ንሱ ድማ እንታይ ዝብል ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ዝርከቡ ዘለዉ ኤርትራውያን ኢንቨስተርስ ካብ መንግስቲ ዩጋንዳ ዜግነት ንኽወሃቦም ከም ዩጋንዳውያን ሪኮግናይዝ ንክኾኑ ሕቶታት ከም ዘቕርቡ ዝብል ማለት እዩ እዚ ርክባት እዚ ግን ኣብ ወርሒ 6 ተገይሩ ሓፈሻዊ ግን ብዛዕባ ሲቲዘንሺፕ ወይ ድማ ዜግነት ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ከመይ ጌርካ ክትወስድ ከም እትኽእል ክነግረኩም ኣብ ዩጋንዳ ዜግነት ክትወስደሉ እትኽእል መንገዲ ወይ እውን ዜጋ ኮንካ ከም ዩጋንዳዊ ኮንካ ሪኮግናይዝ ክትኮነሉ እትኽእል መንገድታት ክልተ ወይ ሰለስተ መንገድታት ኣለዋ ሓደ ናቹራላይዜሽን ተባሂሉ ይፅዋዕ ማለት እዩ ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ንከባቢ 20 ዓመት ሙሉእ እንተደኣ ተቐሚጥካ ከምኡ ድማ እተን ናይ መወዳእታ ዘለዋ 2 ዓመት ማለት ካብ 18 ክሳብ 20 ዓመት ዘለዋ ተኸታታሊ ካብ ውሽጢ ዩጋንዳ ከይተንቀሳቐስካ እንተደኣ ተቐሚጥካ ዘድልዩ ወረቓቕትን ቅጥዕታትን ኣማሪካ ዜግነት ክትሓተት ትኽእል ኢኻ ካልእ መንገዲ ኢኮኖሚ ማይግራንት ኮንካ ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ተቐመጥ እንተደኣ ኮንካ ዓመታዊ ወረቐትካ እናሓደስካ ክፍሊትካ እናኸፈልካ ን10 ዓመትን ልዕሊኡን ክትፀንሕ እንተደኣ ክኢልካ በዚ መንገዲ እዚ እውን ሲቲዘንሺፕ ክትሓትት ትኽእል ኢኻ ወይ እውን ዜግነት ክትወስድ ትኽእል ኢኻ ሓደ ሳሳይ መንገዲ ድማ ኣሎ ምናልባት ብዙሓት ሰባት ዘይሰማዕኩሞ ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳዊ ዜግነት ዘለዎ ሰብ እንተደኣ ተመሪዕካ ጓል ትኹን ወዲ ንከባቢ 5 ዓመትን ልዕሊኡን ኣብ ሓዳር እንተደኣ ፀኒሕካ ወይ ድማ ከምኡ ድማ ተመሳሳሊ ካብ ዩጋንዳውያን ስድራ ቤት እንተደኣ ተወሊድካ ባይበርዝ ድማ ዜግነት ክወሃበካ ይኽእል እዩ ወይ ድማ ብበዓልቲ ቤትካ ወይ ብበዓል ቤትካ እውን ክወሃበካ ይኽእል ካብ 5 ዓመት ንላዕሊ ኣብ ሓዳር እንተደኣ ፀኒሕካ ምስ ዩጋንዳውያን ዜግነት ዘለዎም ሰባት ካብ ዝብለኩም ዘለኹ ነገራት ተበጊስኩም ኤርትራውያን ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ዝቕመጡ ዜግነት ሓቲቶም ክበሃል እንተደኣ ሰሚዕኩም እቶም ኢንቨስተርስ ኮይኖም እቲ መንግስቲ ዩጋንዳ ከማልእዎ ዘለዉ ነገራት ኣማሊኦም ንልዕሊ 10 ዓመትን ልዕሊኡን ክኸዱ ዝፀንሑ ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ንዕኦም ዳ እምበር ኖርማሊ ንስደተኛታት ዝምልከት ነገር ኣይኮነን ማለት እዩ ሓደ ብጣዕሚ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ዝደፈረ ወጣት ይእሰር ሞ ይፍታሕ ተፈቲሑ ሓደ መዓልቲ ላኸድላ ሃልያ መንገዲ ይሞሸሞ ዳ ሰባት ክሓድር ገዛ ይጥይቕ እና ላብ ሓደ ገዛ ኸይዲ ይጥይቖም ኖ ንሕና ኢና እምነካይ እናኸድ ኣይናሕድር ኢሎም ይምልስዎ ልላው ካሊእ ገዛ ይኸድ ቶም ካሊእ ገዛ ለሆም ኢሎም ይምልስዎ ላብ ሳልሳይ ገዛ ምስ ኸደ እንታይ ይብሎ እቲ ሰብኣይ መዓእ ተጨለሽ ኢሉ የእትዮ ሞ ኣብ ገዝኡ ክሕድሮ ላብ ውሽጢ ገዛ የእትዮ ነገር ግን ሰብኣይ ጓል ተነሰይቲ ጓል ነይራቶ ለኽልቲኦም ኣብ ሓደ ገዛ የእትዩ ተወድለለ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ዝደፈረ መንእሰይ እዩ ካብኡ ኣይፈልጢት ሰብኣይ ነገሩ ግን እንታይ ይብሎም ቆዊዐው ፀቢሉ ኣብ ማእኸል ጓሉና ኣብ ማእኸል ተወዲ ገይሩ ማንም ሰብ ላብ ማንም ከይፅጋዕ እታ ቆዊዕ ማእኸልኩም ትኾነ ሃማ ኢልኩም ደቅሱ ኢሉ ይድቅስ እሞ ንግሆ ምንም ተይኾነ ይወግሕ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ዘይተነኻኹ ምስ ወግሐ በሉ ቻዋት የቐነየለ ኢሉ ቁርሲ ቆሪሱ ካብ በሪ ላወፀለ ሃልየ እዛ ጓል ትፅውዖ እሞ እንታይ ትብሎ ንምንታይ ግን ኣስኻ ወዲ ተባዕታይ ኢኻ ኣነ ጓል ተነሰይቲ እየ ንምንታይ ምንም ነገር ክትገብር ለይሞከርካ ትብሎ እንታይ ይብላ ኣነ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ደፊረ ዝተኣሰርኩ እየ ብዙሕ ሰሪቐ ዝተኣሰርኩ እየ ነገሩ ግን ኸዚ ሎማዓንቲ ለኣሰረ ንእስር ቤት ግን ንእምነት እስር ቤት እዩ ኣቦኺ ለኣየ ኣሚኑ ብዙሓት ሰባት ገፊዖምኒ ኣቦኺ ለኣየ ኣሚኑ ምሳኺ ኣደቂሱኒ እና እዚ ንኣቦኺ ንእምነት እስር ቤት እዩ ኣሲሩኒ ኢልዋና ደቂ ዓበይቲ እምነት እንደየናይ ሓያል እንደየናይ እስር ቤት ምዃኑ ክንኣምነሉ ይግበአና ደቂ ዓበይቲ ልለኣመንና ሰብ ተኣመንቲ ንኹን ልማል ይደቅኖ ሰሰናይ ኢልኣኹም ተተመችኩም ሸር ገበርዎ ሰናይ መዓልቲ ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ بدحريان بقدمي عند انجليا ويا عبد الحين اطيعه وبعدين سمودها ها كوبي هذا تركبي عوني دي حمله يمطر كاي بعد زجايبي فدار تعبي والله كلتين كوبي هذين كلتين قرداك سلسة انا وتراماتنا بديك العالم اعطى تبرقا وترامي عبد تبرقا بالعتيا ترديقا دون ذا موديل تبرقا غني نايمو ودادا ترديقا نهابو ما نخلا يوميا سلسة انا تراقبنا عقور مالذي بتقراي انت اي جنة دي حسنا ايكونا برايا نعم داي رايا يقلمن هنا برايا كون اندار دلنا ها بتقرنيان بتقراي اندار دلنا دي انا بتقراي زربالو برايا زربالو لا نسانا تقراي صغير ايرتراوي تغي صغير بتقرنيا بايرترا دار دلغي نساو بتقراي زربالو حجي تقراويتين ايرتراوي كنتين متر دسينونا كنتين وتراماتين زي مسألة دبا ናይ 2025 ሞስ ኮራፕት ዝኾነ ሃገራት ብግሎባል ስታቲክስ ወፅአን ይርከባሉ ኣብ ሰዓት እዚ ድማ ኣብ ቀዳማይ ደረጃ ሳውት ሱዳን ተሰሪዓ ትርከባላ ኣብ ካልኣይ ደረጃ ሶማሊ ኣብ ሳልሳይ ደረጃ ቬኔዙዌላ ኣብ ራብዓይ ደረጃ ሴርያ ኣብ ሓምሻይ ደረጃ የመን ኣብ ሻድሻይ ደረጃ ሊብያ ኣብ ሻብዓይ ደረጃ ድማ ኤርትራ ተሰሪዓ ትርከባላ
ኣብ ዓመተ ምህረት 2025 ኣብ ሙሉእ ሃገራት ኣብ ዓለምና ካብ ዝርከባ ብሙሉእን ሃገራት ሞስት ኮራፕትድ ተባሂለን ዝጽዋዓ ዘለዋ ሃገራት ብኮራፕሽን ዝተበልዓ ሃገራት እንድሕር ኣለዋ ኮይነን ኣብ ቀዳማት 10 ደረጃ ተሰሪዐን ዝርከባ እዘን ኣብዚ ትርእይዎ ዘለኹም ኤርትራ ድማ ኣብዚአን መበል 70 ተሰሪዓ ትርከብ ኣላ ነዘን ሓዳር ሰብ ከፍርሳ ድቃዳደማ ነዘን ኣብዑር ተካል ትርኢተን ኩለን ነቶም ሓዳሮም ኣፍሪሶም ናብ ካልእ ድኸዱ هم برستم وين انت بتحتهم زاربوت صنحنا حبو سم اتقاقصا سلدخونه بزقات امزي نابدي حدا ابرعس حدارو دزمو ابل على حضارات الزمو ولا تتسقاقلكم تشناخيركم ترفو تمادات نقالعك وصل تناولت ايت والدا الزمده تتصريركم حمامات يتفريع الورك امين بالفرح امين بال ريحة طخ الى حجر ريح ماذا ريح ماذا هو التأزيح واو ريحة جنفر كيرا اوه ابرتعر سكي كمزيلو خيط خمزيت تايلو بقى خو تراجعكم المقدار خط قداد دوكمي ولا نتود نحريو ما تراكي بخط خبري نبتا خليت فيديو نحلف لومي نغو بوليس جيرمان زوصو حدش حبريتا كمون نزري وصلكم حاونا اب كندا زغاطمون حيزلكم مصي ኣለኹ ከም ትዝቕኒ ዝሕዝን ዜና እዩ እዚ ቪድዮ ኣቀዲመ ከተንቀኩም ኢለ ካልእ ንግረ መንገደይ ዝበዝሕናቲ መድባተይ መዘናግዒ ኮነለይ ከለውን ንዓይ ደስ ይዝብለኒ እሱይ ኸ ኣዝያዳ ዝኸስበሉን ዝረብሓሉን እዚ ከምዚ ዓይነት ነገራት ክቅርቡ ንዓይ ደስ ኣይብለኒ ግን የጋጥማሉ ተሕማቕ ነገራት مفتحي خنزارب كنقلالنا انتي مفتحي خمص يخل سب عقمو كحجز كقلالو ايكونن كن كمز نغرات اندح تغاغمن تخيدو ديحرو اكل مديو لنا حددنا تطافينا دم افدت كنترفينا نافتينا كسغاغركم بزعبا اب جرمن يداوات اوريصو استرخبت ኤርትራዊት እቲ ናታ ሰብያ ጠፊኡ ከም ዝነበረ ተሓቢሩ ነይሩ ትማሪ ኣብ ዝወፅ ሓበሬታውን ካብ ኤሮጳ ወፃኢ ተታሒዙ ከም ዘሎ ፖሊስ ተሓቢሩ ሎምን ጎሆ ኣብ ዝወፅ ሓበሬታ ግን ኣብ ኢትዮጵያ ከይዱ ከም ጽንሐ ኣብ ኢትዮጵያ ከም ተታሓዚኦም ሓቢሮም ዘለው ክሳብ ሕጂ ንሱ ቀታሊ እዩ ኣይቦልና ኣለው ግን ኣብ ትሕቲ ሕጊ ዘሎ ናብ ጀርመን መፂ ድማ ተስተረፈ መርመራ ክስዕብ ምዃኒኦም ሓቢሮም ዘለው ናፍቲ ናይ ካናዳ ዝሕዝን ዜና ምስ ንሰገርግን ዝብስ ልትሪእዎ ዘለኹም ኤርሚያስ ዘርእዝጊ ዝተባሃለ ወዲ 28 ዓመት ኣብ ዕለት 29 ናይዚ ወርሒ 11 ኣብ ዝወፅ ዜና ማለት እዩ ብዕለት 23 ሰንበት መዓልቲ ኣብ ገዝኡ ተቐቲሉ ከም ዝተረኸበ ኣብ ማእኸል ገዝኡ ናቱሬሳ ከም ዝተረኸበ ልክዕ እሱም ብዝሕዝን ኣገባብ ዘሰቅቕ ልክዕ ከምዚ ናይ ጀርመን ዘጋጠመ ከምኡ ዓይነት ኣቀታትላ ኣብ ገዝኡ ከም ዝተረኸበ ፖሊስ ሓበሬታ ሓቢሩ ነይሩ ስድራ ቤቱን ብዕለት 23 2025 ማለት እዩ ኣብ ኤድመንተን ኣልበርታ ካናዳ በኣሰቃቂ ኣገባብ ኣማውታ ኣብ ገዝኡ ዓሪፉ ከም ዝጸንሐ ሓቢሮም ኣለው ናይ ሓገዝ ሊንኩን ተኸፊቱ ኣሎ መን ምዃኑ ገለውን ኣብዚ ብምሉኡ ተጻሒፉ ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ሓበሬታ እዚ ሓቂ እዩ ነዞም ስድራ ንሓግዞም ሊንክ ናይ ተሓገዝ ኣብ ቦታ ፌስቡክ ናይ ኮመንትን ከምኡ ድማ ኣብ ዩቱብ ገይረልኩም ኣለኹ ኣብዚ ስለ ዘይከኣል ናይ ቲክቶክ ማለት እዩ ግን ኣብ ገዛ ገዝኡ ሲ መን ይቆትሎ ዝኽእል ወይ መን ይቀዳማይ ጥርጥር እንተ ዳኢልካ እዚ ሓውና ዘዕቆቦ ሰብ ነይሩ እቲ ዘዕቆቦ ሰብ እዩ ጥርጥር ዘሎ ፖሊስ kom ኢሉ ኣይሓብርን ኣብቲ ናይ ፖሊስ ኣብቲ ናይ ሰባት ገለ ኮመንት ካብ ዝረኸብኩ ከካፍለኩም ሓደ ሰብ ምስ ሰበይቱ ኣደ 4 ደቁ ተባይሱ ካብ ገዛ ወፂኡ ነዚ ኤርሚያስ ኣጸጋዓኒ ኢልዎ እዚ ኸ ሕራይሉ ሙስኡ ንሶሙን ሙሉእ ኣቐሚጥዎ እቲ ሰብኣይ ግን ተጨኒቁ ስለ ዝነበረ ይመስለኒ ነዚ ምስኪን ወዲ ብዘስካሕክሕ ቀቲልዎ ንሱ ድማ ተሓኒቁ ካለ መልሱን ክሳብ ሕጂ ኣይተፈልጠን ምክንያቱ እቲ ዝቆተሎ ተሓኒቁ መይቱ ክልቲኦም ስለ ዝሞቱ ሲ ንጹር ኣይተሓብርን እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኣብ መወዳእታ ንዝመተ መንግስተ ሰማይ ዋርስ ምስድራ ጽናዕት ይሃብ እግዚአብሔር ከምዛ ዓይነት ሓደጋ የድሕነና እንዳበልኩ ናይ ሕጂ መደበይ ኣብ ዝኹድእ ይቕንየለይ ወይሎ ማዕመት ሓድሽ ዓመት ኣበይ ክንሕልፎ ኢና ኢልኩም ከይተሓስቡ እንተኽኢልኩም ክትጓዓዙ ትኽእሉ እንድሕር ኮንኩም ንጋና ከይትኩም ሕልፍዎ እዚ ኣብዚ ትዕዘብዎ ዘለኹም ሰብ ካብ ኣምላኽ መልእኽቲ መፂን ኣሎ ኣብ ቀረባ ግዜ መወዳእታ ዓለም ክትበፂሓ ሰው መርከብ ስራሕ ተባሂለ ስለ ዘሎ ንህዝቢ ዓለም ከድሕን ተበጊሱ ይርከብ ኣሎ ንህዝቢ ጋና ጥራይ ኣይኮነን ካብ ሙሉእ ዓለም ዝመፀ ሰብ ናብ ኣምላኽ ይኣምን ጥራይ ክሳብ ዝኾነ ቦታ ኣለዎ ክብል እውን ተዛሪብሎ
እዚ ብትዕዘብዎ ዘለኹም ጋናዊ ዜግነት ዘለዎ ሰብ ኢቦዋ ኖዋህ ተባሂሉ ዝፅዋዕ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት እውን ከይተረፈ ኣዝዩ ብዙሕ ዝኾነ ተኸታሊ ረኺብ ዘለዎ ሰብ ክሳብ ዛ ሰዓት እዚኣ 8 ዓበይቲ መራኸብ ሰሪሑ ይርከብ ኣለዉ ነፍሲ ወከፍ መርከብ ድማ ክሳብ 5,000 ሰብ ክትሕዝ ከም እትኽእል ክዛረብ ከሎ ንሱ ጥራይ ዘይኮነ ኣብ ውሽጢ ጋና ዝርከቡ ሰባት ጥራይ ዘይኮነ ካብ ዝኾነ ክፋል ዓለም ዝመፁ ኣመንቲ ዝኾኑ ሰባት ኣብዛ መርከብ መፅኦም ክድሕኑ ከም ዝኽእሉ ተዛሪቡ ንሱ ጥራይ ዘይኮነ ድማ ኢቭን ኣብ ዝተፈላለዩ ፖድካስትታት እናኸደ ኢንተርቪው ዝገበረ መሰረት እንተዳ ኮይኑ ሃፍታማት ኣብ ዓለም ኣብ ሰዓት እዚ ይጠፍኡ ኣለዉ ንኣምላኽ ዝፋታተን ኣዝዩ ብዙሕ ዝኾነ ነገራት ስለ ዝመፀ ኣምላኽ ንዓይ ሓቢሩን ኣሎ ኣብ ቀረባ ግዜ ዓለም ከምቲ ቀደም ዝጠፍአቶም መንገዲ ሕጂ እውን ዳግማይ ክጠፍእ ስለ ዝኾነ ኩልና ተዳሊና ክንፀንሕ ከም ዘለና ኣምላኽ ነጊርና ኣሎ ብምባል ሙሉእ ንዘን ኣብ ዝትዕዘብዎ ዘለኹም መራኽብ ክሰርሕ ጀሚሩ ኣሎ ሶ ጋና ኸይድና እዛ ጉዳይ እዚኣ ነረጋግፃ ትብሉ ሰባት እንድሕር ኣለኩም ኮይንኩም ኣብ ቦታ ኮመንት ፍልጡኒ إذا رجعنا خلينا نرجع لنا إذا نيبور خلينا نرجع لنا إذا نجار قليل أكون هو سات كيف اللون جلسولوني ليه جدبي تداسي سجنا تحليلي بوازاكم نجار وش تخجل اليوم بفخر خمل على لسانكي خفتوه زفرعكي خلان بلوي أدوناي حوي إنكوا دس بلكا كونغرازيليشن كبلكا فطموني كاي حركاويت كاب هاجر إيرترا هاجراويت إيرتراويت حركاويت كاب هاجر النرويج مالتيو سلازي بمعواتك دسيلنا دسيلنا تحاوسنا خامينا هاجر تقولنا عبال كلهم يخون دلوا فجأة قبل كله مالتي توم تحسدوا النوركم حسادات كأجريت سواس كأنكم حاسيت كتطايل كتطاو كأنا بداي مالتي سلازي لما لا يتبي حزبكم كان دسالاتشو أدوناي بمشن فدموني دس بلنيان ياتش سيتي يوادمو أنكم هلتنيا وتأج أنش زي يدرس شمانشم جوبزنش وده أفريقيا ستيجي دمو إني بمول إيرتراويان إني كوغوني شونيالو بأفريقيا درجة سلمتات أرين لانشي يقولن هنا سادة مصابرت النار قشالن يعني هت مالتنا سلازي أظني حوين كحكو السكة ما قال تقاروني أنا خبت تقريني تصاري بك إلني الكتاب وده حصاد حافظ حنا نصرفنا الدمار من بر ثم ده حسدكم ما تقريني صاروني بسيط كم درني قندري تقريني صاروني قليل كم ما قال لك عدد تحبسكم ده تحبسنا فجأنا وقال أنا إيرتران ده فجأنا وين سلازم إذا خمسنا زندنا بس إن هذا نقدر نحول فجأنا كم عينة تحبس أي ترى إن بقى فجأة فجأة بالكنا تينكيو نبتة خليت فيديو نحلف أبسم نزي بزح سبزي استوى على الله بيلاروس حدا عبد أجمع قاتي مغنيو نصير ما كلتي إيرتراويان ريسا نايساسايوم كايتوم زنبر إيرتراو تسكيمهم ندوبات كنت أحسوا أبز فتنوا لجيزة كم استتحزوز جالس كون كله زوم بسولش على إسران هذا تكمل تسترقبوا بترجم تحجزهم إيرتراويان مخانوس تقولوا سدتني أبلاتي فيا كواتي من تنبرو أبلاتي فيا بوتحدرات كده زجبروا سبات تحريمهم موبايلاتهم تحديقهم ببرة النفر رحدهم ماكينة سقيلهم أبدوبات ناي بيلاروس كم زربيهم تحبيرهم زي ود إسران جاتن عمت مسؤوم ميتوز ترقبها سبدما هرمتي ناموت كم زبط حيوان نبوليس ناي بيلاروس حبيرهم أبزات مال علت بالجزيرة زوجة زينة حوي واللي يركب نيرو بونو بودو ما الجزيرة كمناتهم ويب سايت مولو دمسي سمو بيركب على مالتي على 3 نوفمبر كلتشن إسران حموشين استزرق حيزي تزرق حمو نبر زينة كمرستي وين قدام النتيبهم زرقحوا انتاي نيرو انت داعلكم أبس مرة فتنة علوان من قصة تقايدو أريسيف دما أبورت سودان متقعد كم زفت أما زبلي مالتي أزي بريزيدنتي سياسة فورك دعرتي أب سودان كجبرو زقني مبصح بونو نزل جرس زكية تزازما كله إذا زينا زيات مالت الزرقحة بونو بودو ما كمنا الجزيرة ويب سايت تحت دمسيسات ركب مالتي كم زراخم مجن أبس مرة فتنة علوان من قصة تقايدو زبل صحف هيبة ميم زرقحة منيرو مالتي دامس لزيادة ما تمال مشيت أب إكس أزيوم زحز غون سبات شير قبلوا حريرو ميركو مالتي أب ساعة الزجن أمنا الجزيرة ويب سايت أب زخون يكون بوتا يلن مالتي أبس مراون زقات أما زخون يكون نجار يلن سلميني مسافة خيدوني مبرات عيني برهاني وزي مسافة حالي ولبي سلميني مسافة خيدوني مبرات عيني برهاني وزي مسافة حالي ولبي شب بزحات سبات أنت هتقلم نمال شو قديف كاس نبزي أخيتك زبولكم مني زمخواتي معاري امني انت ودقك يو يسبرك انت وديقك
يسبركا خمس بحال نات إبا وريقاتني قداي فقر زي كونس قداي هيوات كوينو قلت لك يا خطفك اي مش ولك نس واي كابنا عينو ساعة تفعنس فقرناتي إني ما شفني تخيله كاب زيان عيد قتلنس فقرناتي إني ما شفني قتلي له ممكن تشحن 25 دقيقة تاريخ ناي تايتانيك نايجاك دقم كوينة نفسي نسلا فقري له ويلك أمو كم روميان جيلات انت دا أمو خوينة سلا فقري مسوعة تخفل تذكرنوا بيهم سلا فقري لكم حاولت تسرع لي انت ميتة تتقلينا تسرع لي لكم لينك خفيتكم تواصل لي نغلتي أنك حيسان قجيفة قلت أخلت أنت هقبرن قجيفة نامي سوا حنتكو عدد زولتكو يتقون لي سلازي أنا ما شفت أني ما نفسي أخي لازم هاتي أنا تقلام كخون من رجعي نمرد أنا تقلام كخون not my choice بس تجديده أنا فاتي يتحسلي زم هاتي زيو يتحسلي يتحسلي أتقلام معاك إني خف أتقلام معاك إني خف أتازو زم تتقول مسكميل نفسهم قبل لكم أتازو زم تقلامات كميل نفسهم قبل لكم أنا صدق أسكو فيني أتقل ما تمعرف زدي زيو أيكاركم أيس أنا نقص يعني نجوا أقرأ جرمني قديم نبتة خليت فيديو نحلف تنا غني يركب سدد 10 عمد 10 عمد كم ديك حليف كي يا دحاني مبزحتي دا 5 حلفه تراي حلمي ناقصني أشكر قتي سلاحتا لبي من صافكي عتفتها تي أمبر نقرخي حلمتاتي مناجر نعداوكي تميتاتي نصيو تعمي كنتي فقريات حبي يا بي اداوي يا زوجتي نقي والسريا يا بي زبلته زخبر أركبك نيزال بي عدخلا وتم تمال السعسع نمر تايك خفر هذا تايم عدخلا لاس كلها لاستيك جنس وي لاستيك جنس كده طب يلا ريني وريني انا غير اخذ الزرب تتزرب انا مستزرب بريقه بعد موسخه انا بتير الزرب سم براكسس مو اكل بروفو قبرو تخلم قوه اكداد لهم فليد بالي تايت سر اتزوتر لهم تبع تايت قرم سعسع دولار بريا واي مريكا ولا تسمع اي لما في الكومنت صحيفه